بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. معاكم النهارده احلى صباح عليكم. الاول معاكم اخوكم صابر ابو شريف. هقدم لكم النهارده وجبه الخضروات، عباره عن بنجر كوبوتشي وجزر مبشور، واعطائه للكوكتيل والاهتمام بالفيتامينات للطيور جميعا. تعالوا معانا على الطبيعه ونشوفوا ادي طيرة ايزابيلا، معاها ذكر حبشي عشان انا خدت الذكر الابيض لاتيني بتاعها، جوزته لنتاية لاتينية وانا سايبه معاها الحبشي عشان معاه عيال وهو محضن معاها يقوموا العيلين اللي معاها. وهي على الطبيعة والطيور بتاكل من الخضروات واعطاء الفيتامينات الجاهزة لهم. واهم حاجة في الكوكتيل الاعتناء بصحته وتقديم الخضروات، العيش الفينو الناشف عشان خاطر نحافظ على الفرد، مع تقديم الاملاح. ادي حجر الاملاح جوه اهو، وتقديم الفيتامينات اللازمه له. وبكده ابقى انا افدتكم النهارده بتقديم الخضروات للطيور للحفاظ على صحتها وصحة الفروخ. وانا دلوقتي هحط للعصافير كلها وباقي الكوكتيل، واترككم في رعاية الله، مع تحيات اخوكم صابر ابو شريف. ما تنسوش الشير والليك للفيديو، واترككم في رعاية الله.